L'ambiance غزاله زوينه، la sécurité au top. الحمد لله، رحنا حاسين بالامان و la sécurité au top. وعاش الملك، عاش الملك، ديما مغرب، ديما مغرب. اجواء باب الحد اخي الحمد لله مزيانه، والامن مزيان وكل شيء بخير، والجيران ديالنا تما راه فرحانين ورادين لهم البال باش يمشيو بخير وعلى خير حتى ال finale، ولا يمشيو لديورهم بخير وعلى خير. حنا راه الدار الكبيره، المغرب راه الدار الكبيره، واللي جا مرحبا به. تنتهلاو في جميع الشباب اللي جا، ولكن مالي 3-0 ان شاء الله. اجواء اخويه، ما كاينش داكشي نتاع les réseaux sociaux. داكشي صراحة في ال terrain اخوه، خوا خوا كما نقولوا. كاع الناس تبارك الله، سواء توانسه، جزائريين، مصريين، des Africains، كاملين خوت. صراحة الأجواء رائعة جدا، وكنشوف أنه واحد التلاحم بين الأخوة العرب كاملين، والحمد لله. حنا جينا مدينة طنجة، يعني الأجواء كانت رائعة، لا في القطار ولا هنا، يعني ما شاء الله. يعني جينا غير واحد الدورة هنايا، زعما ما سخيناش نمشيو للملعب. صراحة l'ambiance يعني ما شاء الله، l'ambiance أخوية، l'ambiance يعني واحد الأجواء ممتازة بزاف هنايا. هاد الايام تنعيشوا واحد الاجواء خياليه، الجمهور موجود الحمد لله، الجمهور ما كاينش شي مشاكل الحمد لله، كل شيء ناشط فرحان. الجاليات كاملين اللي جاو هنا، لا ديال خوتنا العرب، توانسة والجزائريين، المغاربه، كل شيء هنا. كنمثلوا الروح الرياضية اللي هي اللي غادي تسود ان شاء الله هنا في هذه التظاهره. الاجواء رائعه، كاين جماهير من مختلف الجنسيات، كاينين توانسه، كاين الجزائريين، كاين الافارقه، الحمد لله. الاجواء كاين اجواء حماسية وتنتوقعوا تكون مقابله مزيانه وتكون شيقة وممتعه. ايوا الحمد لله، الجو مزيان. جينا هنا الرباط، حنا جينا من الناظور نتفرجوا في المنتخب ديالنا. جينا ان شاء الله عند l'équipe ديالنا يكون يربح ان شاء الله، نطلبوا يربح ب2-0.